بسم الله الرحمن الرحيم. اهلا بكم متابعي قناه بزر بورد في بوردة جديده. طبعا البوردة نوعها لينوفو. المفروض ان الفئه بتاعتها اللي هي مكتوبه تحت دي عشان لو احنا بننزل شحن البوصله والكلام ده. البوردة ديت بصراحه ما اعرفش موديلها قد ايه يعني، بس هي بالنسبه لي بوردة بايظه وخلاص يعني في النهايه يعني. ما علينا، المهم هي كانت فاصله يعني، بوردة كانت بوردة تقطيع يعني، بايظه شاريها خرده تمام، وكانت بايظه. فالحمد لله بفضل ربنا علينا صيناها تمام. بس انا ما لحقتش اصور فيديو الصيانه بتاعها يعني. لو جات لي برضه زيها، في برضه زيها هنا، لو كانت نفس العيب هصورها لكم يعني. حتى هي طلع اكس من عند شركه قبلي اهيت تمام، بس الحمد لله صينت يعني. فعملت معايا عيب غريب جدا وانا شغال فيها. ده نبضة الباور دي صفارة رمى، على الرغم من وجود الرمى بتاعتها. فولت 3.3 مظبوط، مفيش فيها اي مشكله خالص تمام. عملت بقى يعني فيها البدعة، شقلبت فيها والكلام ده كله تمام، بس ما وصلتش لاي حاجه. حتى بالنت على البروسيسور يعني، ظبطت اللي كان معوج منها والكلام ده. جربت عليها 3 معالجات ما ظبطتش برضو، بتدي صفارة رمات لحد ما سقطت وجالي بوردة زيها بالظبط، نفس البوردة اهيت تمام، بنفس التفاصيل بتاعتها بكل حاجه. فقررت ان انا اخد المعالج بتاعها اهو. ده المعالج اللي كان عليها. طبعا المعالجات ديت كلها سيلورون. معالج سيلورون جي 1616 1620 او 10 باين، ثانية واحدة كده، و20. ده 1600، لا 1620 و1610، بس الاتنين سيلورون يعني، 1.2.8 1.2.7. اما هنا المعالج اللي انا حطيته هنا فهو بنتيوم جي 600، بنتيوم جي 630. فطبعا لما حطيت المعالج الوضع اختلف تماما، تشوفوا معانا الفرق. برضه طبعا الصفارة راحت والبوردة بدأت تشتغل وتكود. هتسمعوا صوت الفتح الوقت بتاع ان هي بتفتح داتا. فما تسرعوش وتسخنوا على الشبات وتهروا البرد وتفركتوا الدنيا من قبل ما تتأكدوا من حاجات بسيطة تافهة زي دي تمام، لأن المعالجات طبعا بتفرق في التوافقية، بالذات ان معالج الرامات بيبقى جوه البروسيسور اصلا، عشان تبقوا انتوا فاهمين. بعد ما لغوا الشب الشمالي طبعا، فخلوا وظائف الشب الشمالي كلها متكدسة على البروسيسور. حتى معالج الفيجا برضو بيبقى تبع البروسيسور في بعض البورات، قسموا المهام يعني. ارجو ان انتم تكونوا استفدتوا، وشكرا. السلام عليكم. في النهايه اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. سلام.